مرحبا يا أحلى عالم، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم فيديو جديد. هلا راكبين بالباص ورايحين على الفاتح، يعني هيك طلعة نسوانية، أنا وإخواتي وأمي طلعنا كرمال نغير جو شوي. ايه والله خلوكن معنا وشوفوا شو راح يصير معنا بالتفاصيل. يا جماعة ايش في هون فساتين حلوة بس غالية، ما بنشر هون بهيك محلات. شوفوا هون تداركهم والله مش عرب. جودة غير منا هذا والله. ايه والله يا جماعة اجواء غير شكل هون عن جد. الفاتح حلوة بس هون كل شيء غالي ما بنشرى. هاي كل فترة بنجي بنغير. شد حلوة يا جماعة. شوفوا شوفوا الفساتين يا جماعة محلاهم بجننوا عن جد. يا جماعة محلاهم. شوفوا هون يا جماعة. wow wow wow. لا دول. وصلنا على المطعم يا جماعة، وصينا كمان شو ناكل. تفضلوا يا جماعة بتشهي. شوفوا صارنا ماشي. شوفوا يا جماعة هون في دكان سوري وهون بوزعوا القهوة. شوفوا هاي القهوة كتير طيبة كتير كتير. تسلموا. شوف يا جماعة والدنيا عم بتمطر هيك ثغرات مطر غير شكل الأجواء هون بالفاتح. شوفوا أغلبية المحلات كلهم سوريين. هون جامع الفاتح الكبير. شوفوا يا جماعة، شوفوا ما أحلى. صارت تبكي، اشتريت لها هاد عم تاكله. شوفوا يا جماعة أجواء غير شكل. شوفوا يا جماعة حارات غير شكل هون. جماعة هذا كمان فرن سوري. شوفوا 15 فرنيلا اكتوبر. شوفوا يا جماعة هذا الخبز سخن سخن ما شاء الله. شوفوا طعمته غير شكل يا جماعة، سخنة سخنة. مكسرات انواع. شوفوا ايه مقلاية عجة مثل يلي بسوريا. هدول قوالب تبع الكعك معمول. شوفوا هذا الجبنة للكبة. شوفوا كثير في شغلات حلوة هون يا جماعة. هذا عم بيقولوا عنه كركديه، شراب الكركديه. شوفوا وهدول للمتة وهيك شغلات محلاهم. مطر وشمس مع بعض، أجواء بتجنن بتجنن. هون العصاير بأنواعه. شوفوا يعني واحد بيطلع من المنطقته مثلا بغير جو، أجواء حلوة يعني. يا جماعة عم نستنى باص يجي يلي بروح على حارتنا. شوفوا.